بعد حرق المسجد وجدوا غربانا تنعق بطريقة مرعبة وتحوم حول المدينة. في شهر فبراير عام 2017 تفاجأ سكان مدينة تكساس بظاهرة غريبة للغاية أصابت الكثير منهم بالفزع والرعب الشديد، فكما وصف البعض الأمر بأن السماء قد غضبت عليهم. نعود لبداية القصة. قبل أسبوع من هذه الظاهرة الغريبة قام بعض المتعصبين بحرق مسجد في بلدة فيكتوريا التابعة لمدينة هيوستن بولاية تكساس الأمريكية، وانتشرت مخاوف كثيرة بعدها من ارتفاع جرائم الكراهية ضد المسلمين نتيجة لقرارات دونالد ترامب المتعصبة. وبعدها بأسبوع بالضبط تفاجأ سكان المدينة بهجوم أسراب من الغربان على المدينة، وهو ما اعتبر أمرا غريبا ومرعبا حيث لا تعرف المدينة هذا النوع من الطيور. الطيور كانت تحوم في السماء وتصدر صوتا غاضبا للغاية، وكانت تصطدم بنوافذ السيارات المسرعة. قال بعض سكان المدينة أن الأمر كان مفزعا جدا وبدا كأحد أفلام الرعب، وانتشرت فيديوهات للطيور وهي تحلق في سماء المدينة المغطاة بالغيوم الداكنة والتي توافدت على المدينة حتى وصل عددها إلى الآلاف. واعتبر البعض الأمر أنه غضب من السماء وعقاب لما فعلوه بدور العباد.